داك الفيديو دابا هما اللي حرقهم في قلبهم، اللي بقى فيهم. انا عارف دابا شنو كاين. هذاك عمل فني، هذاك عمل فني، والفنان من حقه يقول اي حاجة. هذاك سكيتش درتو انا، عمل فني. راه الفن كيهضر في الحكومة، كيهضر في الوزير، منه عنده حق، القانون كيعطيه هذا الحق، حيت هذاك عمل فني، هذاك سكيتش من الاخير، من التالي، هذاك سكيتش. وفوق هذا الشيء السمية ديالها ما مذكوراش، ما كايناش السمية ديالها الحقيقية. خليني من القناة، ما كايناش. شنو غتدي مني؟ والو. والله الطير شتي، والله تفرفر، شي تفرفر في السماء، ما غادي والو. انا عارف راسي اش كندير. وسيروا سولوا في القانون، العمل الفني ما كيعاقبش عليه القانون، حيت هذاك عمل فني، هذاك سكيتش، هذاك ابداع. انا بدعت داك سكيتش، كتبتو ودرتو والناس استمتعوا به والناس ضحكوا. وفين كاين المشكل؟ والإنية وها هو عليك كاع. من بعد الناس راه دارت سكيتشات على الحكومة كلها، الناس جبدوا البرلمان، الناس سخروا من الوزراء، وزراء ساميون عندهم منصب سامي في الدولة، وكيجي فنان وكيسخر منه ويعيبو وعادي، ويقلد صوته ويقلد حركاته ويقلد، حيت فنان والناس كتضحك وكتستمتع. فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل؟ ما عرفتوش البث كاين ولا دابا عاد رجعوا التعاليق. برافو عليك خويا السي محمد. وخويا انا كنقول غير الحق، انا ما دوختيني بالكرسي، خليني نتبع ال live السي بوكريشه. واخا ما ندورش، واخا. ايوا لا حول ولا قوة الا بالله. بوكريشه علامة الجزائر، شحال عائلات ضروري شكاية مضادة، راه من حقي، انا من حقي ندير شكاية مضادة، لان انا قبل ما نخرج، لان انا والله قسما بالله هذا هو المبدا ديالنا، والناس اللي متبعين راهم كيعرفونا، باش نكونوا واضحين. انا والله ما عمرو كان عندي الفعل، انا دائما كان عندي رد الفعل، باش نكونوا واضحين. راه خص المنطق. داك السيدة هذيك شحال ضربت فينا، عاد انا خرجت بداك الفيديو. حتى شي دخان ما كيكون بلا عافية، راه ملي كتشوف الدخان راه لابد من العافية لتحت، باش نكونوا واضحين. ولكن مع الاسف حنا في واحد العصر، مع الاسف حنا في واحد العصر الناس ما كتبغيش الحق، الناس ما كتبغيش الحق. دابا فاش كانت كتضرب في بنتي وكتخرج داك الكلام من فمها خاسر، وكتضرب فيها بكل وقاحه، لا الناس ولا العائلة دابا ديالها اللي دابا واقفين معاها وبقات فيهم، ما جاوش وقالوا لها بنتي حشومه، حشومه بنتي، علاش كتضربي في ديك البنت الصغيرة؟ حرام عليك، عيب عليك. والناس كلشي يدور فيها في التعاليق، حشومه عليك، عيب عليك انك تضربي في ديك البنت صغيرة وتنعتيها بداك الكلام، ها العاقه هذه. واش انت شغلك فيها الا كانت هي عاقه وانت حاسه بداك الشيء اللي كتعاني منه مع امها؟ انت ما حاساش، انت ما عارفاش، ما تربيتيش معاهم، ما عارفاش اش كاين، جيتي حتى للتالي وحكمتي على واحد الانسانة عاقه. باي حق تنعتي داك البنت بالعاقه؟ ملي انا ترديت عليها وعطيتها مزيان، عطيتها القاصح، عاد قال لك عيب عليك، حرام عليك، حشومه عليك، حنا شاركين الطعام، هذه ماشي رجوله، هذه ماشي انسانيه، باش تضرب في داك البنت هكاك كدا. هذه ملي كانت كتضرب هي في بنتي حتى واحد ما قال الله ينعل الشيطان، حتى واحد ما قال اللهم ان هذا لا منكر، والو، كلشي ساكت. من نوض نهضر انايا حقا الشكاية ما الشكاية، ووقفوا معاها وغيوقفوا معاها وتاخذ حقها. وانا هاد البنت هادي شكون اللي يوقف معاها تاخذ حقها؟ ولا حنا ماشي انسان واقيلا، غير نتوما اللي انسان؟ ولا حنا ماشي مغاربة، غير نتوما اللي مغاربة؟ حنا منين جينا؟ من اي كوكب حنا جينا؟ فسروا لنا بعدا من اي كوكب، واش حنا ماشي من هذا الكوكب هذا؟ حنا ماشي في واحد البلاد اللي ديال القوي كياكل الضعيف، لا ابدا. حنا في دولة الحق والقانون والمساواة. الا كانت المساواة قدام القانون، راه حتى انت قلتي في بنتي وانا هذيك راه بنتي، وهضرتي فيا حتى انا، ولا حنا ماشي انسان؟ ولا حنا ما محسوبينش؟ شنو؟ فسروا لنا هذه القضية هذه، فسروها لنا بالضبط. منين خرجت انا كنهضر وعطيتك القاصح ما رضيتيش. حقا انا عانيت نفسيا من ذاك الفيديو، وانا غير عائلتي اللي وقفت معايا ونفسيتي تحطمت. ايوا تستاهلي يا اختي، ايوا تستاهلي يا اختي. ملي كنتي كتضربي في داك البنت ما فكرتيش، ما قلتيش بلي راه عندها باها يقدر يدير حتى هو يدير شي حاجة. واش حسابك حنا شنو حنا؟ ايوا صافي، يعني انت ضربتي لي في بنتي ما خليتي ما قلتي، قلت لك اصبر نوريك، نضرت عليك سكيتش عاوتاني حتى انا من داك الشيء العالي، من داك الشيء المطروز، مطروز طرز الفاسي. ايوا تستاهلي. ومنين هضرت انا باغية تمشي انت زعما تدعي وخصك تاخدي حقك، وانا حقي شكون غياخدو لي؟ يلا وحق داك بنتي انا شكون غياخدو في نظرك دابا انت؟ دابا انا كنوجه لك الخطاب مباشرة، في نظرك دابا انت كطلبي بحقك، وبنتي انا شكون غياخد لها حقها؟ ولا عليك بنتي ماشي بنادم واقيلا؟ دابا حنا واش حنا بنادم ولا ماشي بنادم؟ واش حنا من مغاربة ولا جينا من شي كوكب اخر من مور الشمس؟ بغيت نعرف. حنا مغاربة حتى حنا وكنتمتعوا بحقوقنا.